بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم. اليوم إن شاء الله لا فيديو الأولى تاعنا نشوفوا كيفاش ناكتيفيو لا فيرتواليزاسيون في البيوس. باش تاكتيفي لا فيرتواليزاسيون في البيوس لازم يكون البروسيسور تاعك يقبل لا فيرتواليزاسيون، الحاجة الأولى. والحاجة الدوزيام إذا اكتيفيت لا فيرتواليزاسيون و السيستم ديكسبلوطاسيون تاعك ما كانش 64 بت، يتسمى ما تروحش بعيد، ما تقدرش تستالي لي ماشين فيرتوال 64 بت. بصح كاينه سوليسيون فيرتوال بوكس تستالي اون 32 بت سون بروبليم، مي تستالي غير لي سيستم ديكسبلوطاسيون في لي فيرتوال ماشين اون 32 بت. الوغ كيما هنا كما راكم تشوفوا عندي دال لاتيتود او 4200. الوغ نسي نشوف بالك نقدروا نشوفوا البروسيسور تاعو هنايا، مش عارفه تبان لكم. الوغ انتل كور تي ام دو ديو 1.4 جيجا هرتز. الوغ نورمالمون تقدر تبان، وعندكم تانيك فيها 3 جيجا درام. و البلوز امبورطون سي الويندوز تاعك يكون 64 بت كيما هنايا عندي هانيك سيستم ديكسبلوطاسيون 64 بت. الو البروسيسور يكون يقبل لا فيرتواليزاسيون الحاجه الاولى، والسيستم ديكسبلوطاسيون تاعك يكون 64 بت. واذا ما كانش البروسيسور تاعك يقبل لا فيرتواليزاسيون ولا البروسيسور تاعك يقبل لا فيرتواليزاسيون دونك ما ستالي فيرسيون تاع 32 بت، معليش ماشي مشكل، تقدر تستالي فيرتوال بوكس وتستالي لي فيرتوال ماشين، وشنو تستالي غير لي سيستم ديكسبلوطاسيون 32 بت لي فيرتوال ماشين تاعك. الوغ باش تاكتيفي لا فيرتواليزاسيون في البيوس بيان سور لازم تدخل بالبيوس. الوغ خيرت لكم 3 لي لابتوب، كاين هدايا دال لاتيتود او 4200، كاين هدايا اسر طرابل مات 4200 كيف فيه بروسيسور كورديليو، والدال كيف فيه بروسيسور كورديليو. وكاين هذا سي دال انسبيون 15، هذا فيه بروسيسور اي 5 انتل. فاصون سي نشوفوهم في ثلاثه كيفاش ناكتيفيو لا فيرتواليزاسيون في البيوس. الوغ باش تاكتيفي لا فيرتواليزاسيون في البيوس لازم بيان سور تدخل للبيوس. باش تدخل في البيوس البيوس يديفيراو الدخلات تاعهم، كاين لي اف 2، كاين يجيب ايشاب، كاين يجيب اف 12 واقع، كاين يجيب ديليت. دونك نتايا سا ديبون البيسي تاعك كيفاش ولا اللابتوب تاعك كيفاش. باش تعرف تو سامبلومون كي تديماري البيسي تاعك تقرا، كي ديماري البيوس تقرا واش من لا توش اللي لازم تابي عليها باش تدخل للبيوس. نبداو بهذا. فوالا نديماريوه. هذا نورمالمون اف 2. نحط صبعي على اف 2 ونستناه يديماري. اون فوا يديماري الوغ راكو تشوفو هنايا مكتوب اف 12 و اف 2. الوغ هنا كيما هذا راني عطيت الديماراج تاعو، مابييتش ماشي مشكل، نقدروا نستناوه. ونا بوندون راهو يديماري نروحو نشوفو الاسر. الوغ الاسر هذا كيف فيه سيستم ديكسبلوطاسيون 64 بت، و البروسيسور تاعو يقبل لا فيرتواليزاسيون. الوغ نروح رديماريه. هذا كيف البيوس تاعك تدخلو ب اف 2. سون لا بليبار كاع اف 2 ولا اف 12 ولا ايشاب، كيما في يونيكس بيوس تدخلو بالاف 2. كتب لي هنا بريس اف 2 تو انتر البيوس. الوغ كي تدخل البيوس نشوفو ابي بري واش يبروبوز لنا البيوس. الوغ الباج الاولى هي سوفون سي بور لانفورماسيون، البروسيسور تاعك، الديسك تاعك، نيميرو سيري، الفيرسيون تاع البيوس. تقدروا ديروا الميزاجور تاع الفيرسيون البيوس. راه اللابتوب اللي عندي درت لهم لي ميزاجور سون بروبليم. وشنو قبل ما دير لهم ميزاجور قلب مليح على لا فيرسيون تاع البيوس تاعك، تيليشارجي من لا سورس تاعو، و بيان سور رد بالك ماشي حاجه
اللي يطيح في ليرور فيها وتقدر تعاود تريباريها بان فوميو. كاين كيفاش تريباريها مي تدخل في دي سيناريو بزاف هي كيبان دو بريفيرونس تخير لا بون فيرسيون تاع البيوس. الوغ واش عندنا لهنا؟ عندنا قلنا هادي لاباج الاولى تاع الانفورماسيون باش تنافيغي في البيوس تقرا من تحت. الوغ سيليكت ايتم طلع الفوق تهبط لتحت، سيليكت مني دني تسمى بلي توش ديريكسيونال هادوما. الوغ باش دني تكليكي هنا كيما هكذا دني المنيو. الوغ باش تهبط وتطلع تكليكي على لي توش هادو. كيما هنا ما تقدرش تهبط باسكو سي اون باج دانفورماسيون. الوغ نروحو للمان. كيف راك تشوفو المان تقدر تكونفيغوري الساعة تاعك، تقدر تكونفيغوري حوايج بزاف واحد اخرين، او تقدر تهبط وتشوف تحب تبدل لك حاجه. الوغ هنا تخير واش من حاجه اللي تبوتي بها ولا. نروحو في الادفانس. الوغ في الادفانس هنا كيما راك تشوف مكتوب فيتي فيتشر سي لا فيرتواليزاسيون تكنولوجي. الوغ هنايا بالك اذا كانت عندك ديزيبل ديرها انيبل، اذا كانت انيبل خليها انيبل. فوا تبدل باش تبدل الور عندك اف 5 ولا اف 6 كيما انا هنا تقدر تابي اف 5 ولا تابي اف 6 يبدلها لك. انا مش حاب نبدلها باسكو نسحقها لاكتي، لازم نسحقها ماكتيفي. كي تكمل عندك اكزيت سيف شانج، اكزيت ديسكارد شانج، لوات سيت اب ديفولت ديسكارد شانج، سيف شانج. الوغ تكليكي على سيف شانج. الحاجه الاولى يقول لك سيف كونفيغوريشن شانج هنا وتقول له يس، ومن بعد تقول له اف ديز سيف اند اكزيت. الوغ حوس الراتوش اف ديز يخرج لك ميساج يقول لك سيف كونفيغوريشن شانج اند اكزيت ناو، تقول له يس سي بون. هنا عندنا في الاسير هذا لا فيرتواليزاسيون راهي ماكتيفيا. والله نعاودو نولو اللابتوب هذايا صغير اللي نسينا ما كليكينالوش على لاتوش تاعو. الوغ نكليكيو نديرو ديماريوه. الوغ نحطو صبعنا على اف 2. الوغ غير يديماري يطابيو على اف 2 سي بون. عاود دخل البيوس. الوغ البيوس تاعو هذا اللي شويه ديفيرون على الاخر. هذا تقدر تنافيغي فيه بلي توش ديريكسيونيل او ميم طون بلا سوري. هذا فاش مليح البيوس تاع هذا. الوغ هنايا باش تاكتيفيرو البيوس تروح فيرتواليزاسيون سيبورت، مش عارف يبان لكم. المهم مكتوب فيرتواليزاسيون تاعها. الوغ فيرتواليزاسيون enable interviti تكنولوجي انا راح نديساكتيفي باسكو ما نستعملوش هذا لا فيرتواليزاسيون. في فور دايركت هذه خليها. ترست اكسكشن كليك على ترست اكزيكيوشن اذا كانت عندك الاوبسيون هذه، باسكو كيما قلت لكم لي بيوس سون ديفيرون من واحد لواحد. كيما كون شفتو الاولاني تاع الاسر كان غير مود صدر ما فيهش لا سوري، فيه غير لي توش. وهذا وكيما شفتو تقدر تستعمل لا سوري سون بروبليم. تقول له سيف اند اكزيت وتخرج. هذا ما كان فيرتواليزاسيون. نشوفوا تاع الاي 5. الوغ الاي 5 كيف كيما هو كيما الاخرين. الوغ كيما هذا فيه ويندوز 8. تروح ديماري سوفون كيف تلقاه بالك يديماري بالاف 2. تكليكي اف 2 كيكون يديماري. مش عارف راكم تقدروا تشوفوا سي بون. احنا دخلنا البيوس هنا. البيوس هذا كبير شويه. الوغ كيف كيما الاخرين فيرسيون تاع البلوس لا داتيلر نيميرو د سيري كيما الاخرين. الوغ ادفانس ولا سا ديبون ماشي كاع كيف تقدر تلقاها في ادفانس، تقدر تلقاها في منيو واحد اخر. الوغ هنايا كيما راكم تشوفون مكتوب فيرتواليزاسيون وهنايا عندك انابلد. هذا ما كان اون فوا لا فيرتواليزاسيون تاعك تاكتيفي. هذوك اللي لقيتها نتايا ديزيبل ديرها انيبل، ولا لقيتها انيبل خليها انيبل. اون فوا تكمل تاكتيفيها
كيف كيما الاخر هذا تانيك اف ديس سيف اند اكزيت. كيديرو اف ديس يسوفغاردي ويكيتي اف ديس اكزيت سيف تشانج. بون انا مانيش حاب ناكتيفي بصح معليش، خاصة حنا ما درنا والو، دخلناش فينا برك وخرجنا سي بون. هكا ان شاء الله نكونو شفنا كيفاش اكتيفينا لا فيرتواليزاسيون في البيوف. لي بيسي تاعنا ان شاء الله راهم واجدين، وكما قلت لكم اذا كان سيستم ديكسبلوطاسيون تاعكم 32 بيت يا تعاود تفورماطيه وتصطالي لا فيرسيون 64 بيت باش تقدر تستعمل لي ماشين فيرتوال 64 بيت. سينو الا ماكش حاب تفورماطي ولا بور اون ريزون اللي انت تساعدك، تقدر تخليها وشنو تصالي غير لي سيستم ديكسبلوطاسيون 32 بيت. لي سيستم ديكسبلوطاسيون 32 بيت كيف راد هاد 32 بيت ولا راد هاد 64 بيت، ويندوز 7 32 بيت ولا ويندوز 7 64 بيت، ما كاش حاجه ديفيرونس. اوبونتو 32 بيت ولا اوبونتو 64 بيت، ديجا انت كي تكون رايح تيليشارجي يقول لك اسكو لا فيرسيون تاعك 32 بيت ولا 64 بيت. ان شاء الله نكونوا كملنا ان شاء الله الفيديو تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله تكون عاونتكم. اذا طاحتكم بروبليم تقدروا تبعثوا لي ميل ولا تعيطوا لي في التليفون ولا نشوف كيفاش نقول لكم ونسير كيفاش نتعاونوا ما بيناتنا. الفيديو ان شاء الله الجايه تكون كيفاش تيليشارجي فيرتوال بوكس، لي زاديسيون انفيتي، نشوفوا علاش لي زاديسيون انفيتي نسحقوهم وكيفاش تستعليها. نشوفوا لك فين الوقت ان شاء الله نشوفوا كيفاش نستعليو راد هات وكيفاش نكونفيغوريو له اليوم تاعو، وان شاء الله نشوفوا كيفاش نستعليو زاديسيون انفيتي فيه ونكوبيو من لا ماشين فيرتوال للبي سي تاعنا فيزيك ولا من البي سي فيزيك لا ماشين فيرتوال. الله يرحمكم.